l'option création كيعطيني la possibilité انني نختار un tableau qui est prédéfini, donc كيعطيني déjà préformaté، او اذا بغيت انايا نضيف نعمل تغييرات على لو طابلو كنلقى بلي انه كيعطيني هنايا في التخصص تاع لي بوردور كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نديسيني لي بوردور ديالي. كنلقى زوج تاع لي بوطون ديسيني ان طابلو في وسط ليكون كاين واحد بتي كريون، سا دير عندي ان كريون افيك لوكيل جو ديسيني، وعندي جوست ادروات ديالو عندي اون غون اللي كتعطيني لا بوسيبيليتي انني نمسح دي لين او دي كولون. Donc je vais essayer en premier la gomme. Quand je clique à la gomme, le curseur ديالي كيتغير لune gomme. وملي كنكليكي على la gomme une autre fois, le curseur ديالي كيرجع عادي. Quand je clique على le crayon, le curseur ديالي كيتغير للأمام. Il suffit انني نطفي هذا le bouton هذا. Donc si on essaie avec la gomme, كنمشي sur une bordure, quand je clique كنلقى بلي انني j'ai la possibilité انني نمسح la bordure ديالي. كنكلي نمسح واحد المجموعة نتاع لي بوردور. كومون فير؟ يسيفي انني جو كليك و جو مانتيان و جو مديبلاس. كنلقى بلي ان لي بوردور اللي كيرجعو بالاحمر كاملين غادي يتمسحو. كنكلي نمشي من هاد الجهة و مانتنون جو بو سوبريمي هاد لي بوردور اللي هما جيكستابوزي. و ديسيني غادي نزول لا غوم و جو برون لو كريون. المشكل اللي عندي وشنو هو لا كولور تاع لو تري اللي غادي يكون وشنو هي لابيسور ديالو كيفاش غادي يكون هاد الخط. كنلقى هنايا جوست اغوش كنلقى كيعطيني هاد لي زانفورماسيون. هادي هي لو تيب تاع الخط، هادي لابيسور ديالو، وهادي لا كولور ديال الخط اللي غادي نرسم به. لو تيب ديال الخط ديالي راه عندي هنايا كونتيني، كنكليك نعطيه اون كولور ديفيرونت باش يبان لنا الفرق. دابا الكريون ديالي لا كولور ديالو ها هي، الغلط ديالو ها هو، ولو تيب ديالو ها هو. Quand je clique pour dessiner, je maintiens le bouton à la souris pressé et puis je me déplace. كنلقى بلي انني كنكلي نعمل دي تري. هاد لي تري كنكلي نعملهم على فيرتيكال كيف ما انني يمكن نعملهم على هوريزونتال كيف ما يمكن لي انني نمشي اون دياغونال. خصني نخطط انني ما كنعملش بحال هكا، لان الا عملت بحال هكا صافي دير بلي انني maintenant je suis en train de dessiner un tableau فوسط un autre tableau. هاد لو طابلو هذا اللي راه عندي هنايا بالاحمر سي ان طابلو لكن متواجد فين في وسط هاد لو طابلو اللي هو بالكحل. دونك جو في سوبريمي هاد لو كريون بور vous montrer ça. quand je clique à l'intérieur تاع هاد لو طابلو اللي بالكحل كنلقى بلي عطاني هنايا الفوق والتحت عطاني هاد لي انفورماسيون بلي انني نكبر او نصغر او نحرك لو طابلو. ملي كنمشي في وسط هاد لو دوزيام كنلقى بلي انه كيعطيني تقريبا نفس الشيء، لكن هادي خاصه بهاد لو طابلو اللي هو على l'intérieur ديال لو طابلو الكبير ديالنا. دونك il faut faire attention، soit on veut dessiner un tableau فوسط un tableau، soit on veut dessiner un seul tableau. donc je supprime le tableau اللي عندي في الوسط، كنمشي على الكرياسيون، je peux changer le type de trait اللي عندي. donc le type de trait اللي عندي دابا هو هذا. je refais les choses و les choses كيرجعوا على نورمال. بعض الاحيان كنبغي نطبق هاد التغييرات على لو طابلو كامل ماشي على اون بورسيون، لان كيمكن يكون عندي ان طابلو كبير وباش كنعمل هاد المسائل على شاك لين وشاك كولون غادي ياخد ديال الوقت. اش عاملين هنايا؟ عاملين هنايا على اليسار لا بوسيبيليتي انني نختار هاد لي موديفيكاسيون اللي راني عاملهم هنايا على غادي يتابليكاو. يسيفي انني كنكليكي على هاد لو بوطون وهما كيتابليكاو. دونك سي جو في لو شونجمون باغ اكزومبل لو تري ديالي كنرجعو دوبل تري، لا كولور ديالي كنرجعها ان روج. دابا هادي وهادي رجعت ان روج، لو تري ديالي روج. دابا اش خصني نعمل؟ جو دوا sélectionner le tableau. Pour sélectionner le tableau, on a une autre possibilité. On كنمشي sur les flèches هادو، je clique une seule fois كنلقى بان لو طابلو ديالي كامل سيليكسيونا. ملي كنكليكي على هاد لو بوطون هذا كيقول لي هاد لي موديفيكاسيون على من بغيتهم يتابليكاو.
الا بغيتهم يتابليكاو على توت لي بوردور ها هي عندي هنايا. الا بغيتهم يتابليكاو غير على لي بوردور انترن ها هي. الا بغيتهم يتابليكاو غير على لي بوردور اكستيريور ها هما. j'ai d'autres possibilités, d'autres choix avec maintenant. Donc essayons d'appliquer les modifications après sélection dans le tableau à les bordures كاملين. Donc ملي كنقولوا appliquer les bordures كاملين لان نلقى بان لو طابلو ديالي كامل تغير. وإلا بغيت نابليكي غير على l'extérieur, voyons voir, je vais donner une autre couleur, par exemple, je vais donner un autre type de trait. 3 traits. Je vais appliquer هذا على غير l'extérieur. غادي نمشي bordure extérieur hop كنلقى بلي ان التغيير وقع غير على لي bordure extérieur. وإلا بغيت التغيير وقع غير على لي bordure intérieur, par exemple, voyons voir, je vais faire choisir les pointillés, choisir une couleur. La couleur ديالي هنايا elle est appliquée. Je sélectionne le tableau ديالي كامل. Une fois le tableau ديالي كامل sélectionné خصني نقول له appliquer هاد لي موديفيكاسيون ماشي على توت لي بوردور على لي بوردور انتر. كنلقى بلي ان لي بوردور اللي داخل في لو طابلو هما اللي تغيروا. بعض الاحيان كنبغي ان يكون عندي ان طابلو لكن لي بوردور ما يكونش باغي انني نشوفهم. جو بو سيليكسيوني لو طابلو ديالي وفي كرياسيون كنكلي نقول له انني كنلقى بلي ان لو طابلو عندي ها هو موجود ولكن لي لين ولا كولون ما كيظهروش ملي كنعملو اون امبريسيون. كنكلي نكري ان نوفو طابلو هنايا voyons voir. Je vais déplacer le tableau là. J'aimerais bien créer un nouveau tableau. Insertion, tableau. هذا le nouveau tableau باش نعطيه لا بوردور. Je vais le sélectionner كنزولو لي بوردور. المشكل اللي كيبقى لي هنايا لكن ما كنشوفوش. طون كنكلي نطلب من الوورد انه يظهروا لي واخا ان لي بوردور ديالو ما كاينينش كيظهروا لي اون بوينتي باش نعرف فين هما لي لين وفين هما لي كولون. دونك كنكلي نمشي فين كنمشي في ديسبوزيسيون اش كنلقى عندي هنايا كاين افيشي لو كادرياج. ملي كنكليك على افيشي لو كادرياج اش غادي يعمل لي هو غادي يظهر لي لو كادرياج تاع لي طابلو كاملين ديالي. دونك هذا الكادرياج ما غاديش يخرج على لامبريمونت لكن كيقول لي الوورد بلي ان هنايا عندي ان طابلو اللي فيه 1 2 3 تاع لي كولون 1 2 3 4 تاع لي لين. هاد لي كادرياج يظهروا يسيفي انني كنكليك عليه وهذاك لو بوطون تاع افيشي لي كادرياج راه مشاو يسيفي انني كنطفيه كنلقى بلي ان لو كادرياج ما كيبقاش كيظهر. دونك كليك على الطابلو ديسبوزيسيون افيشي لي كادرياج. هاد لو طابلو هذا اللي عندي هنايا في هاد لو بيتي طابلو عندي ان بيتي بروبليم. لو بروبليم اللي كاين هو ان لو تكست ديالي جاي لاصق تقريبا مع الخط ديال لو طابلو. جيمري بيان انني هاد لو تكست ديالي ندفعو شي كليك على الانتيريور نتاع لو طابلو في ديسبوزيسيون كاين عندي هنايا كاين عندي لا مارج تاع لي سيلول. في لا مارج تاع لي سيلول كنكلي نحدد انني ندفع او نقرب لو تكست ديالي من لو بوردور تاع لا سيلول. كون جي كليك على لا مارج تاع لا سيلول اش قال لي هنايا قال لي بلي ان المارج هوت كاين 0 المارج با كاين 0 لا مارج كوش اللي عندي هنايا 0. عليها نلقى بلي ان هنايا لو تكست ديالي لاصق على مع لا بوردور غوش تاع لا سيلول. يكفي انني نضيف شي شويه في لا مارج غوش كنلقى بلي ان لو تكست ديالي كامل في لو طابلو كي لا مارج ديالو دخل. بعض الاحيان كيكون عندي ان طابلو عامل بحال هكا. عندي ان طابلو في لو طابلو اللي عندي كيكون عندي واحد لونطيت هنايا. نعملها اون روج باش تدخل لنا تما كاين نكبرها شي شويه. هاد لونطيت اللي عندي هنايا بغيتها تظهر بغيتها تظهر حتى في لي زوطخ باج كوم اونطيت. لو طابلو ديالي نهرسه وكنبقى كنعاود لونطيت في كل باج جديده. في الوورد 2007 عطاوني لا بوسيبيليتي انني نقول له بلي ان هاد لونطيت اللي عندي هنايا هاد لا لين الاولى اللي عندي هنايا كياخذها كوم اونطيت في لي طابلو كاملين وكيبقى في شاك طابلو كيعاودها بلا ما نضل انايا نكوبي كولي ونقسم لو طابلو ديالي. دونك ديسبوزيسيون كنلقى واحد لوبسيون اللي هي هنايا ريبيتي لي ليني دونتيت. هاد لوبسيون هنايا راها مطفيه عندي يسيفي انني كنعمل لها الومي كنلقى بلي ان في لو طابلو ديالي في لي لين كامله في لي باج كاملين تنضافت واحد في لا لين الاولى تنضافت اون لين دونتيت. من هاد لا بوسيبيليتي كنكون ربحت شويه الوقت. دونك غادي نوقفوا لي طابلو في هاد لو بوين.